شو عمو سمعه؟ أهلين عمي أبو حسن. شايفك شاري لما تقعد لحالك بعد ما راحوا الشباب ورجعوا على حارتهم. ايه والله يا عمي مستفقد لهم كثير، حاسس في شيء ناقصني بعد ما راحوا. ايه والله يا عمو سمو صحيح، أنا كمان حسيت في شيء تغير علي، بس رجعتهم لعند عيالهم وأولادهم خلوني أفرح لهم وانبسط لهم. وأنا مبسوط لهم عمي، الشباب ما في منهم ما بيستاهلوا إلا كل خير. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة وعليكم الله. السلام. طمني يا أبو أحمد، شو الأخبار؟ الكتيبة السنغالية اللي بكفر سوسة حطت رحالها، ولازم نعمل لها استقبال مطنطن يليق فيها. إيه ولو وحياة عينك لنعمل لها أحلى استقبال يليق فيها. قوم أبو أحمد قول للشباب يجازوا حالهم، وقول لهم يكونوا جاهزين بسرعة. عمرك عمي أبو حسن. شو عمو سمعوه؟ لعيونك عمي أبو حسن، خلينا نحس حالنا عم نعمل شيء. وحياة عيونك عم نعمل شيء، وشيء كبير كبير كثير. لك سمعوه، قول الله. يا الله. قولوا الله يا.